لأنه الحياة صارت شاقة ومتعبة، فصار يبحث عن الخلاص الحقيقي ويتساءل وين ممكن يطلبه. وقد رقدت كالبشر وإذ أنت أم الحياة قد انتقلت للحياة الإلهية ذات الأكنون. فرحوا كل المغمومين. بيقول القديس يوحنا كرونشتاد: إن سمة الخطيئة الاضطراب والغم، أما سمة بر المسيح فهي السلام الداخلي والفرح. لذلك علق اليهود قيثاراتهم على الصفصاف في أرض السبي عندما ملأ الغم حياتهم، قائلين: كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة؟ عرف الإنسان الغم والألم بعد العصيان والسقوط وابتعاده عن الله، لأنه الحياة صارت شاقة ومتعبة، فصار يبحث عن الخلاص الحقيقي ويتساءل وين ممكن يطلبه. أقلية من البشر فهمت واقع السقوط وإنه ما في شي بيمنحها الخلاص بهالعالم الساقط غير وعد الله بالمسيح المنتظر. آلاف من السنين مضت إلى أن تم ملء الزمان بشخص العذراء مريم اللي صارت والدة الإله. بحسب القديس يوحنا الدمشقي بيقول: لخصت بهالاسم اللي هو والدة الإله كل تاريخ التدبير الإلهي بالعالم. جلبت لنا الرب يسوع خلاصنا الحقيقي، وصارت العودة للحالة الفردوسية ليست فقط متاحة مرة أخرى، وإنما ارتقت بطبيعتنا البشرية إلى إمكانية التأله بالنعمة لما تجسد المسيح بأحشائه، وصارت العروس والخضر اللي تحت فيه الإله بالطبيعة البشرية. هالحلول الإلهي اللي بيخلي الإنسان مقر للفرح، وهالفرح بينعكس بدوره على الآخرين من حوله. ومثل ما ارتقد ورقص الجنين يوحنا المعمدان ببطن أليصابات وقت سمع سلام مريم، فصارت هي علة الفرح وابتهاج العالم بأسره. لذلك بترنم لها الكنيسة وبتقول: ميلادك يا والدة الإله بشر بالفرح كل المسكونة، لأنها بحسب يوستينوس حبلت بالفرح. أما القديس سيرافيم ساروفسكي فسماها فرح كل الأفراح. وبيقول المطران بولس يازجي بالعذراء إنه المؤمن ينظر فيها صورته المفقودة، صورة العروس الطاهرة اللي صارت الأم والخدر والخادمة لكل نفس بشرية، تتقدم مثلها كعروس للعريس السماوي. هالأم بتقود الكل لطهارة النفس وبتنقلنا من الحزن لفرح الخضر البتولي، وبتطهر بشفاعتها كل ما فينا من دنس. لهيك خلونا نهتف مع المغبوط الأرشمندريت إميليانوس سيمونوبتريتي ونقول: هالحياة هي حياة الفرح اللي راد الله لإلنا نحن المسيحيين، إنه نكون بفرح روحي دائم، نجابه بقوته العظيمة صعوبات الحياة، ونشكر الله بعد ما شفنا عمله المحب من أجلنا اللي حولنا من عبيد إلى حرية مجد أولاد الله. فبتغمرنا بهجة فياضة لهالمحبة الإلهية، ومنطوة بالسيدة العذراء اللي هي علة الفرح.